السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. من الصباح واحد كيصيفط لنا، دويو لينا على الحكم يوسف التريكي اللي تم التوقيف ديالو من اجل الى اجل غير مسمى، في الوقت اللي زكت العصبة الاحترافية كل القرارات، رغم العالم شهد على المهزلة التحكيميه. كاين بزاف ديال الامور هنا اللي منين جاب هذا القرار ديال وقفته؟ القرار ديال التوقيف ما كاينش حتى تيلعب الدورة الجاية ونشوفوا واش توقف ولا لا. ما عرفتش. اولا ماشي العصبه، الوداد والماس. ماشي العصبة الاحترافية اللي زكات القرار، اللي كيزكي القرارات هي المديريه. واخا المديريه، علاش بغيت نسولك واحد السؤال؟ انا ما متبعش شوية مزيان، علاش ما بقاوش كيديروا هذوك؟ شنو؟ دوك. لا، داروهم، رجعوا داروهم. فيديوهات. كان كيكتبوا. لا، فيديوهات. وهذا الماتش هذا كان خرج معنا في Info Sport سي بسعيد الحرش، وكنشكروا المديرية بانهم يعني كان البرنامج live، ما كانش الوقت باش يوجدوا الفيديو، فطلبوا دازوا معنا. انا اتصلنا بهم ودازوا معنا. السي بسعيد الحرش تكلم على جوج ديال الحالات، قال لك بجوج القرار فيهم سليم 100%. شنو هما القرارات؟ البيلانتي ديال الماس كاين، لان كاين دفع من الخلف، ماشي كاين يعني الكتاف على الكتاف. وتكلم على البيلانتي اللي طالبوا به الوداد، فقال بان كان l'hors-jeu قبل، حتى ولو قال لك ما كانش l'hors-jeu ما كاينش بيلانتي، لان اللاعب يعني طيح في الارض، ما عندوش كيفاش انه يحيد اليد ديالو وداكشي. فقال لك القرار ديال الحكم كانت صحيحه 100%. يمكن هذه اللقطة اللي هضرتي عليها ديال البيلانتي ديال الوداد، الا مشينا بهذا المنطق. تناقش. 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 لا، من زاوية كيبان لك الالتحام عادي، ومن زاوية اخرى كيبان لك كاين دفع، ولكن راه في première mi-temps، ديال البيلانتي ديال الوداد اسطنبول نفس اللقطه، مشاو هذاك دفعوا وطاح، نفس اللقطه. علاش première mi-temps ديال الوداد لا وديال الماس؟ وقبل منها، علاش نمشيو بعيد؟ بركان والزمامره، جوج بينالتيات la même chose، خوتهم. راه سولتو. لا يرتقي الى راه سولتو هذا السؤال، قلت ليه؟ علاش واحد يقول لا، واحد يقول لا؟ قال لك لان هذا كان دفع بالكتف وهذا دفعه من ظهره، يعني ما يعني. وهضر لي على البينالتي سامبو اختها. انا ما عقلتش على اللقطة ديال. اختها سامبو، تسونطرات الكره، دفعوا طاح، بينالتي. واخا ما هذيك الحمراء اللي عطى لابو الفتح. لابو الفتح. لا. علاش عطاها؟ علاش عطاها صفرة ثانية؟ ما كاين لا تهور، ما كاين لا هجمة مرتده، علاش عطاها صفرة؟ خلى الوداد لعبه ب 30 دقيقه. واش كتكلم على الصفرة الثانية؟ الصفرة الثانيه، الثانيه، الثانية، الصفرة الثانيه. الصفرة الثانيه. علاش عطاها الصفرة الثانيه؟ علاش عطاها حمراء؟ والحكم راه حمراء. لا لا. لا، علاش ما بغيتيش يعطي حمراء؟ ورينا هذا الاحتجاج كيدير. استاذ. لا، ملي تقول احتج كملها، ما تقولش احتج وتبقى واقف. كيحتج. كيحتج وانت داخل بقى يمشي عند ال carré des hôtes، كتقول لي يحتج الحكم. اش دخلوا ال terrain؟ اسمعني. باش من حق دخل ال terrain؟ اسمعني. دخل ال terrain اصاحبي. وانا الخطير في الامر، والخطير في الامر هو انا كنسمع الناطق الرسمي كيهضر بالطلال، قال لي علاش عطاو الصفر؟ ملي كيسولوا قال لي ما عرفناش علاش عطا الصفر. كيفاش ما عرفناش؟ ما عرفتيش علاش كتهضر؟ سير بعدا سول علاش. لا لا. وراه كاين الفيديو. شو انا وياك. دخل ال terrain، هز حوايجو دخل ال terrain. دخل سيدي. اسمح لي. دخل. تفضل. صفرة ما فيهاش حمراء. صفرة ما فيهاش حمراء. راه ديما كيدير بحال هكاك، علاش ما نبهتك مرة وجوج وثلاثة واربعة وجيتي دخلتي. استاذ، l'arbitre تجيب ليه صفرة، هز l'arbitre صفرة والحكم الرابع كيقول لي لا ما كافياش. انت مالك؟ هو حكم رابع مالوش كيدير تما؟ حاطينو ديكور. دابا واخا. حكم رابع حاطينو ديكور، وما الحكم الرابع مشى جبد لي من جيبو قال لي حمراء، قال لي اش كاين واش كاين، بانت لي خصو يعطي حمراء. مزيان. اسمح لي، علاش غيدخل ال terrain؟ ما عندوش الحق يدخل ال terrain. لا، علاش يقول لك؟ عرفتي هاد الناس اللي كيقول لك ما عرفناش علاش؟ لانه دخل. نسولك، واش في القانون فيها حمراء؟ اش كيقول القانون؟ قولوا لي الله يحفظك. فيها صفراء، اقتحام ارضية الملعب والاحتجاز صفراء. واخا، دابا هذا الحكم خرق القانون دابا. لا، اسمح لي، ملي كتقول لي الحكم القانون اش كيقول؟ دابا انت اش بغيتي؟ ماشي اش بغيتي انا. وصفراء بالعودي ماشي حمراء. ماشي اش بغيت انا. مادام الحكم الرابع مشى عند تريكي وقال ليه كاين شي حاجه، اذا اما قال شي كلام اخر، حيت ما يبانش كاع. واش قال الحكم؟ قالوا هما راه احتج على اللاعب ديالو هو. صافي، غير جا بانت لي. مزيان، واخا، مزيان. بدلها. مزيان. الصفراء ولا حمراء هكاك. لا، الا كان تلفظ، لا، الا تلفظ بكلمات خايبة ولا هذا. لا لا، كون قالوها. كون قالوها، ما قالوها. ما كاينش تقرير، تقرير. ما كاينش تقرير. ما عرفتش انا، بغيتي التقرير، ما قريتش انا التقرير باش نقول لك. كيبرروا القرارات. كيبرر، كيقول لك كيدير في التقرير. كتبرر. كيدير في التقرير. لا لا، ما مديرية التحكيم ما هضراتش. عاد اسمح لي. راه كيدير ديما هادشي. نقول لك اش قال بشعيب الحرش، اسمح لي نقول لك. كلشي كيعرفوا ياك. قال بشعيب الحرش كاين بعض القرارات اللي تناقش ديال الحكم ياك، ولكن. حنا كنتكلموا على القرارات اللي كتعتبر مؤثرة في النتيجه. الصفرة غير الثانية، مؤثر، اول قرار هذاك غير مؤثر. والصفرة الثانية ديال ابو الفتح. شنو هي؟ الحمراء ديال أبو الحمراء ديال ابو الفتح علاش عطاها ليه؟ مؤثرة. اللعابه ديال الماس داروا اربعة ولا خمسة اكثر منهم، الدراوي راه قلب واحد وغادي شوف، الكارو. انا قلت لك بالنسبة لي ما خصوش هذاك، راه قال لك كاين القرارات اللي تناقش، ولكن جوج الحوايج اللي كان عليهم اللغط والاحتجاج، بيلانتي ديال الماس والبيلانتي ولا ديال الوداد، خوه ديال كان سامبو في première mi-temps، خوه ديال سامبو ما صفروش. شوف، اللغط والاحتجاج راه ماشي c'est un cumul ديال الماتشات اللي دازوا، ياك؟ راه ما تنقولوش راه اي فرقه كتاخذ وكتستافد وكتحيد لها. فهمتيني، وكيتحيد لها. غير هو الوداد في هاد المباريات الاخيرة ودابا تحيد لها بالله بزاف. عليك. فهمتي؟ دابا البيلانتي ديال استاتي مع الشرقي البحري اللي خشى رجلو طيب، oui ديال قالك لا يرقى للخطا، واش دابا c'est normal. انا قلت بيلانتي. خطيرة السي خرجوا قال لك ماشي بيلانتي. الخطيرة السي محمد هو فاش كيخرج الناس المدير كيقول لك لا يرقى. دابا العالم كله شافوا بيلانتي وكيقول لك هو لا يرقى. واخا هذا البيلانتي ديال ابو الفتح اللي صفر الماتش، وفي première mi-temps خوه صاحبي مع والله ما عقلت على l'action ديال هذا ولا ما شفتهاش. دفعوا طاح. انا بالنسبة لي وبركان حيدوا له جوج شوف، بيلانتيات. غتسولني على جوج. الراي ديال استاتي بيلانتي. ديال حركاس هو ديال اللي تناقش هذه. اللي حيد، لا اللي رجع للفارينا، هو مع من؟ مع تطوان، مع تطوان، مع تطوان. jeu dangereux. شوف، هذيك coup franc indirect. ديال الحركاس. مع تطوان. لا، ما قاسوش. لا لا، واخا ما قاسوش. هذيك ما coup franc قاس indirect. بعيده. هذيك coup franc indirect. إيه. coup franc هذيك coup franc indirect ماشي بيلانتي. واحد ما قاسوش. إيه، راه نفس الحاله، ما رجعش. راه نفس الحالة ديال بركان، الجول مع نوف الزرهوني. هي انا ما عطيتش بيلانتي، على الاقل نعطيك coup franc، مشيتي عطيتي corner. واش فهمتي؟ راه كاين بزاف ديال الامور شوف، اللي تناقش. انا كنقول اشنو قالوا المديريه، فهمتي؟ وانا كيقول لي مثلا علاش احتج واحد دخل terrain، نقولوا غنعطي صفراء، ولكن راه بان الحكم الرابع كاينه شي حاجة اللي زادها ولا واش سب واش اشنو دار، جبد ليه الحمراء. انا كنقول المديرية تكلمت على القرارات اللي هي مؤثره، شنو فيها بيلانتي بالنسبة لي ديال ابو الفتح بيلانتي، بيلانتي ديال اساتي بيلانتي ضد اكادير، واخا يقولوا ما عرفتش حيت بدا يقول لك النية وهذا كيعطيو. شوف شوف، كاينين شي امور اللي غير مفهومه، ياك؟ بحال دابا الدخول الى ارضية الملعب. يجوك الميساجات. وشنو؟ بداو يجوك التليفونات. C'est normal، انذار ماشي حمراء، انذار، هذا القانون، انا كنهضر معاك بالقانون. بيلانتي في دقيقة 57. دابا واش هو عطاه الحمراء بناء على دخل ال terrain؟ على دخل ال terrain. لا، ماشي على دخل ال terrain. شكون قال لك؟ quatrième. وانت كتقولها، ماشي انا اللي كنقول. قلت quatrième arbitre قال لي لا، ما علاش قال لي؟ علاش قال؟ علاش جا وقال لي لا؟ على هذاك الحكم quatrième arbitre ماشي حكم ما كيعرفش القانون؟ كيعرف القانون، عارف بان لا اقتحمتي الملعب صفراء. واخا الحكم علاش قال لي حمراء؟ اذا كاينه شي حاجة اخرى، هذا استنتاج اللي هو منطقي. مزيان مزيان. مع داك الشيء اللي وقع. واخا ملي حنا كنعيطوا ل l'arbitre على بيلانتي، ياك؟ علاش كتهضر لي على ال hors-jeu؟ حنا عيطنا ل l'arbitre على بيلانتي باش تشوف واش بيلانتي ولا ماشي بيلانتي. الا كان hors-jeu وما تعيطش لي على بيلانتي يا صاحبي، واش بغيت تسطيني؟ انا الكره فيها hors-jeu، غنعيط لك كنقول لك الو خويا hors-jeu، غتجي تقول لي hors-jeu. لاش عيطتي عليك باش تشوف hors-jeu؟ واش بغيت تسطيني؟ غتقول لي واش هذاك بيلانتي ولا لا؟ علاش قلتي لي hors-jeu؟ وسير قرا انت هذا القانون وفهمو، والله تيحمقك. بغيتي تهضر لينا على الامور اللي ما فهمناهاش ولا اللي كانت مؤثره. واش شريف راك عطيتي صفرة ثانية ما كايناش وضيعتي الوداد 30 دقيقة وباقي كتشرح لي تقول لي بيلانتي خو وخو في première mi-temps خو ما كايناش. هو غيقول لك اسيدي انا بانت لي بان هذيك الصفرة كاينه، عطيتو انا ما كايناش، ولا كايناش هجمة مرتده، كاين ما كاينش تهور، علاش كتعطي صفرة؟ حتى النية ديال ان ابو الفتح ما كايناش اصاحبي بعيد. المهم غادي نرجعوا هذا الفيلم كامل وغادي نهضروا عليه. وانت تلاقيت مع الجويده ديال اليوم، هذا شرف كبير. غادي نهضروا على هذا الشيء كامل ونناقشوه كله. ولكن سالينا ياك؟ سالينا سالينا خويا. قال لك سيروا في حالكم، عطيوني الابتسامه. والله نهار كبير هذا اللي شفنا السي صلاح. الله يحفظك السي عادل، بارك الله فيك. تحية كبيرة السي صلاح الدين خويا بالعودي، عبد الكريم الشواف مخرج ديالنا، خويا نعيم، نبيل ونعيم والرواج عندنا. تحياتك. الله يحفظ، عرفت بدلتو عليه. كان كنشوف انا ربيع خير في اختار. والله تحية كبيرة للمستمعين الاوفياء ديالنا، شكرا لكم، الله يعاونكم.